قال أحد السلف في كلام جميل مأخوذ من القرآن الكريم: إذا استبطأت الرزق فأكثر من الاستغفار، وإذا ورد عليك أمر تكره فأكثر من لا حول ولا قوة إلا بالله، وإذا أتتك نعمة فقل الحمد لله، وأقول إذا كاد لك أناس فقل وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد، وإذا وقعت في كرب فقل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، وإذا خفت أحدا فقل حسبنا الله ونعم الوكيل، وإذا مرضت فقل ربي مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، وإذا ضاق صدرك فقل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، وإذا أردت السعادة في الدارين فقل ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وإذا أذنبت فقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وهكذا كل ما تقع فيه من ضيق ستجد المخرج في كتاب الله. لذلك من تعلق قلبه بهذا القرآن العظيم وجد سعادة لا يعلمها إلا الله. فاللهم علق قلوبنا بكتابك واجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك.